اللهم أبعد عنا المنافقين وذا الوجهين ومن يظهر لنا حبه وفي باطنه خبث لنا لا ينتهي. اللهم اكفنا شر خلقك واشغلهم عنا بأنفسهم يا رب العالمين. اللهم امين يا رب العالمين. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومتهنيين. مرحبا بكم في فيديو جديد. حبيت نرحب بالمشتركين اللي دخلوا جدد ونقول لهم شرفتوني ونورتوني في القناة، واللي مازالوا ما اشتركوش نقول لها اشتركي في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، و j'aime باش يطلع الفيديو. اما الوفيات للقناة نقول لكم ربي يفرحكم وينوركم وربي يخليكم ليا ان شاء الله. هنا البنات، جيت بواحد الروتين، بصح روتين من الكوزينة ما خرجتش. هنا عندي الحوت. المهم، قلت نشارك معاكم. هنا كنت نظفته من الخماج تاعو هذاك وكامل، زدت غسلته مليح ونقيته، نحيت له هذاك السرب تاعو اللي لداخل. ولازم البنات تكون، انا من الافضل يعني نفضل العين خير، تكون العين ماشية باش ينظف مليح. هنايا كانت عندي شوية سلطة، حطيتها في الماء وشوية خيار وزروديه، وجبت شوية بطاطا، قلت ندير شوية بطاطا وحوت وسلطة ونخبزو شوية كسره. المهم دوكا ما تروحوش بعيد، دوك تكملوا معايا بركة وتشوفوا. المهم هنايا يعني قاعدة نقشر في البطاطا. المهم البنات، نتمنى ان شاء الله ما نكونش ثقيل عليكم ونكون خفيفة ظريفة، ونتمنى ديروا لنا j'aime كما قلت لكم في الفيديو باش يطلع عنا. المهم البنات، هنايا كنت نقشر فيها وزربت لكم الفيديو شوية باش ما يجيش طويل، على خاطر جاني طويل بزاف بزاف، وقلت على بالي بلي راح تقلقوا مني. تقلقوش برك. المهم هنايا اني قاعدة نقشر في البطاطا كما قلت لكم. كل واحد وكيفاه البنات. انايا مولفه نقشرها بالموس، وساعات نقشرها بال هذه نقولها انايا la râpe هذه اللي فيها كلش. ساعات كل واحد وكيفاه، يعني كاين اللي يقشرها بالموس تجيها سهلة، وكاين اللي يقشرها ب la râpe هذه، قولوا برك، المهم سميوها برك. المهم هنايا كنت كملتها وحطيتها في الماء، زدت حبيت نحطها في الماء البنات على خاطر البطاطا انايا نحب نحطها شوية في الماء على جال السكر باش تروح لها السكريه تاعها هذيك. المهم هنايا قشرتها وقاعدة راح نقطعها. ها هي يعني كل تعرفوا تقطعوا البطاطا، يعني انا حبيت نشارك معاكم برك، قبلوا مني برك. المهم هنايا البنات، كما قلت لكم حبيت نشارك معاكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الغداء البسيط كما يقولوها. المهم الحمد لله على كل حاجة، ونحمد ربي في كل حاجة. نتمنى ان شاء الله بركة تعجبكم. المهم هنايا كما قلت لكم البنات، هاني قاعدة نقشر، نقطع فيها. والحوت قبل ما نديرو البنات راني حطيت له شوية ملح، ما كثرتش فيه، شوية برك. قبل ما نديروه، انا داويته، درت له الثوم، دوك تشوفوا معايا. درت له الثوم ودرت له les épices، داويته. قلت لكم، ملحته قبل، غسلته مليح وزدت ملحته، ودوك ما تروحوش بعيد. على بالي هدرت بزاف وطولت عليكم في الهضرة بزاف. هنا هاني قاعدة نحوس على لوحيه البطاطا. هنايا كما درت السلطة simple بركة البنات، درت فيها درتها قبل بلا زروديه، ومن بعد وليت نسيتها حطيتها في الاخر. المهم اني وريتها لكم. انا حطيت الزيت يسخن وحطيت البطاطا تاعنا تقلى. كما قلت لكم، درت السلطة يعني simple برك. المهم هنايا عندي توم، ربيت التوم هذاك البنات، وربيت نص كعبه طماطم، وجبت les épices باش نحطهم في التوم هذاك. جبت راس الحانوت وحطيت كمون. وفلفل عكري حلو وشوية برك ملح، وحطيت شوية معدنوس، شوية حشيش. هنا حطيت شوية فلفل عكري حلو، الملح حطيت شوية برك. المهم هنايا البنات حطيت شوية معدنوس كما راكم تشوفوا. كاين اللي يقطع المعدنوس في كل واحد وكيف انا هي التقطيعه تاعي تاع المعدنوس، نحب نقطعو كيما هك بيدي والفت. انا ما نحطش الواحد ونحطه فوق ال potager ونبدا نقطع ومنه من ما نقطعو بيدي خير، ما كيما الخدمة تاع اليد البنات. المهم هنايا هاني قاعدة نخلط في الحوت مليح وحطيته يقطر من الماء هذاك. جبت شوية قارص، حطيت نص حبه قارص عصرتها كما قلت لكم البنات. حطيت نص كعبه طماطم وثوم، على قد ما تكثري فيه الثوم يجي مليح. وحطيت les épices راس الحانوت والملح وفلفل عكري حلو وكمون وفلفل اكحل، انا ما نطيبش بيه. وحطيت شوية زيت وحطيت شوية طماطم conservée وخلطتهم مليح. ومن بعد كي خلطتهم البنات جبت الحوت تاعنا حطيته في فوق ال potager. ها هو البنات حطيته في الواحد ونخدمو ونحطو نسطاليه. المهم قبلو برك مني. شوفوا البنات كي تعود عندي قداه ما حطيتش معاكم فيديو، تجيني هكا شوية الهضرة هكا صعيبة معاكم، تجيني ما نعرف كيفاه، ما نعرف كي نغيب عليكم هكا شوية، تجيني ما نعرف كيفاه، كل واحد وكيفاه موالف. المهم ان شاء الله تقبلوا مني برك، على بالي بلي مانيش نحط كل يوم. المهم البنات راني بالشي اللي نقدر عليه باش ما نغيبش عليكم برك. هنايا كيما قلت لكم حطيت الثوم والواحد في الحوت، وعلى قد ما تكثري الثوم البنات ويجي مليح. هنا كنت كملته ومن بعد حطيت جبت شوية فرينه وزيت البنات. المهم انني شوفوا شغل ما الزربه ونزرب وكلش، على الزيت خليته سخن شوية. المهم نتوما كي تحطوا الزيت نقصوا عليه شوية، ما تخليوش يسخن كيما هك. محسوب جاني شوية راح شوية هكا شوية طابلي شوي. لا قولوا محروق شوية. المهم هنايا البنات كنت كيما قلت لكم غفلت على الزيت شوية سخن لي وطاب. المهم جا بنين بنين، صح في البنه. هنايا جبت 5 كيسان تاع سميد، راح نديرو كسره الخسيس. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وجربوها البنات. جات كاطو، جات تسخف وتقعد لك طرية. هنا حطيت شوية سينوج، قلت لكم 5 كيسان تاع سميد، وحطيت شوية سينوج وشوية جلجلان، هاني قربت لكم باش تبان لكم، وكاس غير ربع تاع زيت، وحطيت 3 مغارف تاع خميره والملح البنات حطيت 2 مغارف ونص. جاتني شوية مسوسه. المهم اللي تحب البنات دير 3 مغارف، دير بصح مغرف صغيرة، مغرف صغيرة هذيك تاع القهوة، ومغرف ونص تاع سكر، وتحكمي تبسيها مليح وتخلطي كلش مع بعضاه، وتجيبي شوية ماء دافي، دافيه قولي محسوبك بارد، ماشي دافي خلاص ماشي سخون. المهم هنايا جبت الماء دافي وبليتها. يعني البنات نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعطيوني رايكم. والله جات يعني كسره مليحة وجات كي الكاطو. قولوا لي بركي باك ما تشكري في روحك، هذه هي. المهم انايا حبيت نديرها شوية مسوسه. المهم نتوما البنات لكان شتوا رواحكم تحبوا الملح، المهم ديروا 3 مغارف، 3 قد مغارف تاع ملح، واللي حابة ديرها شوية مسوسه دير 2 مغارف ونص. هنايا تحكمي كي بليتها وكلش، حكمتها هكا دلكتها واحد 5 دقائق هكاك ولا 7 فوق ال potager. نحكموها ندخلو هذيك العجينة مليح وندلكوها شوية بيدينا. ديري sport اختي، ديري نوضي، ديري هكا طوطي يديك، هذا غير ال pétrin تجبده. المهم لازم نديرو بيدينا. المهم قبلوا مني بركة. هاي نعدلكم في العجينة، خاطر كاين البنات اللي يديروا الكسرة، هاي تقول لك الكسرة بصح تلقاي الحواشي تاعها كلهم مشرشفه، الحواشي تاعها كل. وهنايا البنات شوفوا جبت مغرف تاع الزبدة لابيل، حكمتها انا جبتها طول من الفريجيدير، كون حتى جبتها من قبل. المهم البنات ذوبتها هكا بيدي هاكم شفتوني، دخلتها مليح، لازم تدخليها مليح في الكسرة هذيك تاعك باش ما ديرلكش الدخنه. حكمتها دخلتها مليح في السميد تاعنا في الكسرة، وعجنتها مليح. وكما قلت لكم كاين وحيد يخبزوا الكسرة يخبزوها صح، بصح تجي البنات الخصيص تاعهم تجي كاملة مشرشفه من الحواشي. انا هذيك ما تعجبنيش وتجي يابسة بزاف، ما نكتبش عليك، هذه تقعد طرية. نتمنى ان شاء الله تجربوها. هنايا البنات شوفوا قسمتها لثلاثة، تجيك 3 كرصات هكاك، لول بيها برك ساهله يعني. احكمي لول بالكرصات تاعك وحطيهم، غطيهم بال serviette. المهم هنايا حكمتهم ولبتهم، حكمت حطيتهم في الواحد، في غطيتهم بال serviette. وهنايا شوفوا البنات كنت نخدم فوق ال potager، ومن بعد وليت قلت ندير الطبه خير باش تشوفوا البنات يعني المبتدئين ولا حاجة. شوفوا كيفاه لكن لقيتوا الطبه دي تساعدكم ديروا بالطبه، اللي تساعدها فوق ال potager دير فوق ال potager normal. هنايا شوفوا البنات هاني درت serviette وحطيتها هاي même يعني تجيك ساهله. شوفوا البنات وجات يعني جات بنينه وجات طرية، يعني قاعدة طرية والله. يعني كون جيتو تشوفوا الحباشيه البنات يعني ما جاوش مشرشفين هاكم تشوفوا فيهم، ويعني مش تخليها تطلع لك ولا ما تخليها لا تطلع لا والو، كيما تبليها حكميها بعد رغنيها. المهم البنات هنايا هاو ال cure-dent حكمتها حطيتها في الطاجين، حطيت الطاجين تاعي يسخن بعد ما لولبتها وكلش، حطيت الطاجين وهاكم تشوفوا فيا هاني بالفرشيطه، هاني قاعدة نقلب فيها بالفرشيطه. كاين اللي تقلب بيدها كاين اللي تقلب بالفرشيطه، لا اختي نقلب بالفرشيطه. المهم وتجي حمرة البنات، تجي حمرة تسخف. وتحكمي ديما تحركيها الكسرة تاعك باش طيب حمرة بزاف. انايا شوفوا الطاجين من هي، شوفوا البنات شوية طابت لي من هي، ما نعرف كي عاد مخدوم جهة رقيقه ولا ما على باليش. المهم كيفاه هي طابت حمرة تسخف. شوفوا كيفاه يعني طابت كل كي بعضها غير من الجهة هذيك. تحكمي تحركيها كيما قلت لك. وهنا كنت كملت الغدا البنات، وما شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وما كنتش ثقيلة عليكم بزاف. المهم الغدا بسيط والحمد لله. المهم حبيت نشارك معاكم برك باش تقبلوا مني، ونتمنى ان شاء الله. شوفوا البنات الماعن اللي خليت، شوفوا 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 الماعن اللي درت، بصح دوك نغسلهم نخليهمش، انا ما نحملش الماعن البنات، لازم الحاجة نخدم بها لازم نغسل الماعن. هاني غسلتهم انا كنت كملتهم، هاني نعتلكم في ال potager باش ما تقولوش هي خليت الماعن من وراها. غسلت ال cuisinière. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا لي j'aime وتهلاو في رواحكم، نحبكم ونموت عليكم. سلام.